لو انت اول مرة تدخل قناتي، معاكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب قصص حقيقية تكشفت. النهاردة جبت لكم قصة جميلة جدا مهمة جدا. يلا بينا نشوف الراوي خليته يحكيها ازاي. واهم حاجة، لو انت اول مرة تدخل قناتي يا ريت تعمل اشتراك في القناة، ويا ريت تعمل شير لاصحابك، ويا ريت تعمل اعجاب، وما تنساش التعليق. يلا بينا نشوف القصة مع بعض. لا تذهب قبل أن تشاهد هذه القصة حتى النهاية، لأنها قد تغير مجرى حياتك كما غيرت حياة صاحبها. قصة لا تشبه أي حكاية أخرى، قصة رجل عاش بين الجريمة والخوف، ثم وجد نفسه أمام منعطف لم يكن يتخيله يوما. بدأ كل شيء في حي فقير مكتظ بالظلام والفقر، حيث لم يكن هناك أمل سوى المال السريع، وكان الطريق الأقصر هو المخدرات. بطل قصتنا لم يكن مجرد شاب عادي، بل كان طموحا يبحث عن القوة بأي ثمن. وعندما لمس عالم التجارة السوداء لم يتردد، فدخل بقوة وأصبح اسمه مرعبا في الشوارع. الكل يعرفه والكل يخشاه، سيارات فارهة سهرات لا تنتهي، مال يتدفق بلا حساب. لكنه كان يعيش في وهم يتظاهر بالضحك بينما قلبه غارق في قلق دائم. ذات ليلة أثناء صفقة ضخمة مع إحدى العصابات حدثت مواجهة مسلحة عنيفة. الرصاص يملأ المكان والصرخات تتعالى، ورأى بأم عينيه صديق طفولته يسقط أمامه مدرجا بدمائه. لحظة جعلته يتجمد، لم يكن المشهد عابرا، لقد اخترق أعماقه كطعنة باردة. عاد إلى منزله تلك الليلة وعيناه اللذنمان. لأول مرة شعر أن الموت يطارده في كل زاوية. بعد أيام قليلة وبينما كان يقود سيارته حاربا من ملاحقة الشرطة، وقع حادث مروع. تحطمت السيارة ووجد نفسه عالقا بين الحديد والنار، يسمع أصوات الانفجار تقترب، لا أحد حوله ينقذه. وفي تلك اللحظة رفع صوته لأول مرة بدعاء لم يتعلمه من قبل، فقط قال: يا رب أنقذني. والغريب أن شخصا مجهولا ظهر من العدم، كسر الزجاج وسحبه قبل أن تشتعل السيارة بالكامل. اختفى ذلك الرجل قبل أن يلتفت يشكره، وكأنه لم يكن إنسانا بدل رسالة. منذ تلك الليلة لم يعد كما كان، بدأ يبحث عن معنى الحياة. جلس في المساجد التي لم يتركها من قبل، استمع لآيات القرآن لأول مرة بقلب مفتوح، وكل كلمة شعر أنها تخاطبه وحده. ترك الأموال القذرة خلفه، تخلى عن السلطة المزيفة، وبدأ حياة جديدة صعبة لكنها صافية. أصبح صوته يتجف وهو يروي قصته للشباب، يحذرهم من الطريق الذي سلكه. اليوم يوقف هذا الرجل على المنابر ليس ببدلة فارهة ولا خلف حراس شخصيين، بل بوجه أكسه السكينة وصوت يبكي الملايين. عندما تسمع كلماته تشعر أنها تخرج من قلب عاش النار ووجد النور، قلب يروي الحقيقة بلا تزييف، أن أقصر طريق إلى الهلاك هو المخدرات، وأعظم معجزة هي أن يمنحك الله فرصة ثانية. بينما استمر الرجل في خطواته الجديدة، واجه مقاومة من الماضي الذي لم يتركه بسهولة. بعض رفقاء الأمس حاولوا جره مجددا إلى المستنقع، اعتبروه خائنا يقاودونهم وتوعده بالانتقام. في إحدى الأمسيات لحقته عيون غاضبة داخل السوق الشعبي، اقتربت الوجوه المألوفة، لكن بدلا من أن يهرب رفع رأسه بثبات وأعلن: انتهى ذلك الطريق، لا رجوة. كلمات قصيرة أربكت خصومه، لأنهم لم يتوقعوا هذا الثبات من رجل كان يخشهم الجميع. تولت الأيام وتحول الخوف القديم إلى احترام، إذ بدأ الناس يشاهدون التغيير الحقيقي أمام عينهم. لن يكتفي بالابتعاد عن العطل، بل مد رده للآخرين. أنشأ مركزا صغيرا لمساعدة المدمنين على الخروج من أسر السموم. جلس يستمع لقصصهم، يعانق دموعهم ويشاركهم رحلته. كثيرون اعتقدوا أن شخصا بماضيه لن يستطيع أن يكون صادقا، لكن كل جملة ينطق بها كانت تنفذ مباشرة إلى الأرواح. ذات الصباح حضر شاب غريبا إلى المسجد الذي اعتاد إلقاء موعظة فيه. جلس بعيدا يراقب بصمت، وبعد انتهاء الخطبة اقترب والدموع تملأ عينيه. اعترف أنه كان يتعامل مع المواد السامة نفسها التي باعها الباطل قديما. لحظة صادمة جعلت الشيخ يتجمد للحظة، لكنه لم يصرخ أو يوبئ، بل وضع يده على كتفه وقال: أنا كنت مكانك، الطريق مفتوح أمامك إن اخترت النجاة. عندها انهار الشاب وبدأ رحلة خلاص جديدة. تكررت المشاهد وتحول المكان الذي كان يعرف بسمعته السيئة إلى نقطة نور يقصدها شباب يبحثون عن بداية مختلفة.
مرت أعوام والرجل غارق في خدمة المحتاجين، يزرع الأمل وسط من ظنوا أن خلاصه مستحيل. انتشرت سمعته في الأحياء، صار حديث المجالس، الكل يروي حكايته بإعجاب، حتى الأطفال كانوا يقلدون خطواته في الشوارع الضيقة. غير أن عاصفة خفية كانت تقترب. في إحدى الليالي طرق باب منزله رجل غامض الملامح، عينه تلمعان كالنار، يحمل رسالة من عصابة قديمة: إما تعود إلينا أو تدفع ثمن خيانتك. الصمت خيم للحظة، ثم أجاب بثبات: لن أبيع نفسي مرة أخرى. في اليوم التالي أثناء عودته من مركز التأهيل اعترضته مجموعة مسلحة، الجميع يصرخ، الرصاص يخترق الهواء، لكن العجيب أنه بقي واقفا بلا خوف، كأن الطلقات تمر بجانبه دون أن تمسه. الناس شاهدوا المشهد بذهول واعتقدوا أنه حمي بقوة غيبية. المهاجمون انسحبوا بعد أن ارتبكوا، كأنهم واجهوا شيئا فوق قدرته. المدية بأكملها اهتزت، والقصة تحولت إلى أسطورة حية. مؤمنون وغير مؤمنين تحدثوا عن الرجل الذي نجا من موت محقق، بعضهم قال إنها كرامة، آخرون قالوا إنها صدفة، لكن الحقيقة أن تلك الحادثة رفعت مكانته أكثر من أي خطاب. ومنذ ذلك اليوم صار صوته مسموعا في كل مكان، ليس فقط كواعظ أو مرشد، بل كرمز شجاعة. لم يعد مجرد شخص غير مساره، بل أصبح ملهما عالميا تتناقل اسمه الشاشات ويكتب عنه الصحفيون، أينما هو يكتفي بابتسامة هادئة مرددا في داخله: كل ما حدث لم يكن بقوتي بل برحمة خالقي. جلس شيخ مسن أمام نافذة تطل على أفق صامت، يتأمل الغروب وكأنه يقرأ في صفحة سماوية أسرار رحلته. خطواته البطيئة تحمل ثقل أعوام حافلة، ومع ذلك يزداد صفاء كلما تذكر كيف انتشله القدر من هاوية. اقترب منه طفل صغير، ناوله دفترا وطلب أن يكتب فيه شيئا. أخذ القلم، رسم سطرا واحدا: النور يولد دائما من قلب العتمة. رفع الغلام الورقة عاليا وهو يضحك ببراءة، فامتلأ المكان بسلام لم يعرفه أحد قبل ذلك. في تلك اللحظة ترددت أصوات المؤذنين من مساجد متفارقة ممزوجة بنسيم عليل يحرك الستائر، وكأن الكون كله يعزف لحنا واحدا. أحنى راسه، أغمض عينيه، شعر بأن رحلته الطويلة انتهت إلى بداية جديدة، بداية لا خوف فيها ولا صراع، بل سكينة كاملة. هكذا تحولت حياة رجل عرف الخطيئة بكل أشكالها، ثم عبر جسور الألم نحو معنى أعمق. لم يعد الناس يتذكرون تاريخه المظلم، بل يتحدثون فقط عن الأثر الطيب الذي تركه، وعن القلوب التي أنقذها بكلماته وأفعاله. وبينما غابت الشمس وراء الأفق، بقي اسمه حيا في ذاكرة أجيال، ليس كخاطئ ضائع، بل